نظمنا اليوم وقفة احتجاجية معناها فيما يخص معناها العلف. عندنا نقص في مادة السداري اللي هي معناها الكتار نتاع الحامة قرب 650 طن وشهريا، وما وصلت منهم للحامة لحد معناها اليوم قرابة ال 48% حاجة كما نحكي 45% من مادة السداري. ولذا معناها ونظرا للظروف المناخية معناها الصعيبة في الجنوب وفي قابس معناها اضطرينا باش نعملوا وقفة احتجاجية معناها المطالبة السلطات باش تسمعنا منها وتاخذ بعين الاعتبار معناها الظروف نتاعنا وتحاول توفر لنا مادة السداري اللي هي معناها موجودة في السوق السوداء، وبالنسبة كاتحاد معناها ماهيش موجودة. مش حر ولا جو اللي سيد المعتمد يحبوا يقبلوه ما يحبش الخبل، ولذا معناتها نطالبوا من السلطات معناتها باش يوفروا لنا علف الفلاحة ويجتمع بينا السيد المعتمد ويحضر لنا تويكا ويحل لنا مشاكلنا. هذا اللي طالبينه منه. احنا نطالبوا بالكتاب نتاع الحامة ونطالبوا السيد المعتمد الكتاب نتاع الحامة اذا ما تعدى من نهار 28 29 بشهر الفرد واذا بقى ما تعدتش الى يومنا هذا.